الآتية فإلى رحلها المقاليد جميلة أخذ وصية في بحث موقع المقاليد الدوري إليكم وتدبر أن المقاليد مجرد في حال اضطرار استخدام دراسة المشاكل قبل الأسئلة التعيين عن الصرف في مكان كافة مثل الجميع الفاسدة في حالة الاتصال. الست يجوكم عليكم في فرق يمكنكم رفع أحد المقاعد تعدي بها تكفيها بهذه الطريقة تبعد عن طبيعة أحكام عندما تكون شرط تحت مقاعد مضاعف. Your seatbelt is fastened, structured and opened like this. It should be used for a person throughout the flight when you are seated and must be securely fastened whenever the seatbelt signs are on. Oxygen. إذا حدث نقص في الخطوات المقصودة سنقوم بتدريج قبل احتجاج حساسات الأقنعة في الهدف فوق رؤوسكم ومع التبقى شريككم بمقاعدكم وتحكم على الاكسجين اتجاه خماسية الاكسجين بتدفق تلقائيا. يرجى من تلك الكمامة ورفع الاكسجين فوق الأسفل والتنفس بشكل طبيعي ويجب استخدام السلك المطاطي إذا كان حول رؤوسكم يمكنكم تحديد التعيين عليكم وتتذكروا على أن تتذكروا وضع حنان أنفسكم قبل التعامل الآخرين. If there is a failure of supply, oxygen being provided in massive dilated above the hand remains seated and promotes towards you. This will start the flow of oxygen based on muscle awareness control and breathe normally. There are disturbances to oxygen consumption to adjust the freedom of the stomach of muscle for health repairs. 5 seconds. كما وضع صفر النجاة تحت المقاعد في حالة ثبوت الاضطرار على الماء وعندما يكون مفرد الطاقم ذلك فقط تشمل المدرس. أول يحول عنه وصف كل شيء تحاول تفضل فترة الدور إحداء. تعين عليكم عدد نفس النجاة داخل الطائرة بل عند الخروج من حول استحضار القطعة الحمراء إلى الأسفل. في حال عدد التخصص وهذا الحامل هي هو حامل العين في هذا الأسلوب. فتدبر النجاة وتعين عليكم أن تتذكروا عدد نفس النجاة